فيديو اليوم هو راح يكون عن كيفية تفعيل برنامج موبيزن على بعض أجهزة الهواوي. هاي الطريقة كلش مضمونة 100%. okay، ما تحتاجون بس الى برنامج واحد اللي هو هذا، راح احط لكم اياه رابط تحت صندوق الوصف، نطب عليه. انا كاتبة هنا هواوي بس اريد اوضح لكم اكثر. راح تطلع لكم هيجي اكيد، بعدين تكتبون بحث، تكتبون هواوي، HUAWI هواوي، تدوسون بحث. أنا نزلت البرنامج، okay، بعدين تنزلون جوا. هاي تنزلون جوا، الشبكة ضعيفة، صار لي مرتين اعيد الفيديو ماكو. راح انتظر على ما انزل جوا بس شوية. انا ما نزلت كلش على مودكم، خاف تقولون لا حرامات الفيديو. okay، ننزل جوا، انتظر بس نستوب شوية ندور لان ماكو شبكة ضعيفة. يطلع كل شي عندي وراها عد ارجع لكم. انا ما نزلت شوية، فاتبقى لكم مسافة شوية فنزلت بيها. تلقون هذا البرنامج هذا، عود راح احط لكم صورة مالته، تدوسون عليه تنزيل مجاني. هنا هيات مثل هاي الخضرة هي موجودة هنا، تضغطون عليها وبس، تنزلوه. ها هي، بس اكو مو بس ها هي، تنزلون واحد، لا تنزلون اثنين من هذني تنزلوه اثنيناتهم ويشتغل عندكم البرنامج، مضمونة 100% صدقوني. وها هي يطلع عندكم البرنامج، بس اكو خطوات بسيطة لازم تسووها اذا ما اشتغل عندكم. اذا ما اشتغل عندكم هاي الطريقة مضمونة. اول شي اذا ما تعرفوا لا تريدون تحطوا له صورة مثلي، انه راح تروحون عليه هذا، تدوسون عليه، واذا ما عرفتون تدوسون على هاي البيضة، اذا ما طلع لكم مثلي تدوسون على هاي الدائرة، بدل هاي بالوسط بيها اعدادات، فراح تطلع لكم هذين الاعداد. راح تروحين من النجمة، بس لازم تروحون من الاعدادات. okay، هسه راح تروحون على هاي، تحطون بيها، تتحكمون بيها. من هنا تصير خفيفة، وهنا راح تكون تحطون صورة على هاي الزائد، هي معرض، وهنا تختارون الحجم انتو اللي تريدوه. انا اريده هيج، وسط، كبير ولا صغير. بعدين نصعد فوق اول وحدة هيات، تطبون عليها، كل شي تختارون اول واحد، مو هذا اول واحد تختاروه، تدوسون على هاي اول وحدة. هسه مو كان مثلا هنا انتو مالتكم راح تختار بالوسط، لا انتو تروحون على اول وحدة. هنا اي اهم ايضا نفس الشيء، هي هنا راح تصير اول وحدة انتو تسووها، وهنا أنا هو حاط لكم اياها اول وحدة، واذا ما كانت اول وحدة سووها اول وحدة. هذني كلهن اول وحدة. ليش؟ شو تسوي هذني؟ هذني يسوون ان، هذا يسوي الفيديو واضح كلش، هذا ما اعرف يسوي، يمكن يفعله ما ادري، والباقيات كله يفعله وبس. ان شاء الله تكون استفدتوا من هذا الشيء، من هذا الشرح. لا تنسوا، واذا عندكم، اقصد اذا عندكم اي مشكلة بيه قولوا لي تحت في ال comment ولا تترددوا. لا تنسوا share، like، subscribe، و bye حبيباتي.